واش راكم يما؟ كي راكم يا الزينات؟ واش راكم يا طيبات؟ ان شاء الله يا ربي ديما بخير وناشطين وماشطين ومهنيين ومغنيين ان شاء الله. ربي يفرج عليكم من واسع ان شاء الله يا ربي، وجميع اللي في قلبه امنية ربي ان شاء الله يحققها له، سواء ذرية او رزق او سكن او خدمة، ان شاء الله يا ربي يحققها لكم ان شاء الله بجاه الحنان المنان ذو الجلال والاكرام. توحشتكم يتوحشكم الخير والرباح. اليوم يما عندنا روتين. اليوم بديت بالكوزينه ندير فيها التغيرات ان شاء الله يا ربي. كذلك اليوم مولد ماريا، l'anniversaire تاع ماريا ما درناش بزاف. دوك يدخلوا لي ام سامي حرام ما درناش يا بنات خياتي، غير بغيت نفرح بنيتي وتوحشنا ال pâtisserie كما قال لك. حنا نتسبوا، قلت لكم توحشنا ال pâtisserie. جبنا شرينا خبزه ودرنا الماريا. ان شاء الله يا ربي العاقبة ل100 سنة ان شاء الله يا ربي لبنتي ولبنياتكم، ان شاء الله ربي يحفظهم وربي يسترهم وربي ينجحهم وربي يحمر وجوههم ويبعث لهم الساعة الطيب ان شاء الله في الدنيا في الدنيا والاخرة ان شاء الله يا ربي. واليوم قهوتنا حاضره يا بنات وخياتي. بزاف يسقسوني ام سامي وراي قهوة سحات. اليوم يا البنات وخياتي وامي ماتي ما نساهمش راهي حاضره. جيبوا يما قهوتكم وروحوا ساموني، ارواحوا نقصروا شوية. بسم الله بسم الله. اللهم صل على النبي دائما وابدا، ونقولها لكم ونعاودها لكم. القهوة هذه كي نشربها انا وياكم ما شاء الله روعه روعه روعه. المهم حبيبه قلبي كما قلت لكم بديت الروتين تاعي كما شفتوا اليوم. هذا البطاط تاع الفلافل، هذو les boîtes à épices دائما يتوسخوا، وتعرفوا نكونوا مخصوبين، تبداي ما تمسحيش يديك وتروحي قباله ليهم والغبابر ماشي غير انتي المشكلة. انا فيا يا البنات وخياتي ماشي غير يدي يا ودي، واش نقول لكم، يدين مولا بيتي، يدين ولادي، يدين ماريا، يدين عابر. راكم تعرفوا اليدين كي يكثروا الحاجة تتسود وتتلود. المهم قلت لكم المهم درت لهم غسله كيما هكا، درت لهم الخل ولا الايزيس كاع مع الاول، فرغتهم ودرت لهم الخل والايزيس وغسلتهم هكذا باش نقي بالكوانه. قلت لكم يا بنت خياتي النقي بشوية. جبت السلة تاعي حطيتها هكذا. وبزاف يسقسوني منكم على السلة هذه عندها يا بنت خياتي شريتها من ماشي من باب الزوار، لا لا قولوا لي وين يا حي علي، من الشراكة شريتها من الشراكة يا بنت خياتي، ولا كانت غير هذه اللي بقات له التالية، وهذه راهي في ال jaune. المهم توحشتكم وراكم يا بنات خياتي راني زعفانه منكم، ال j'aime والو في الوصفة. تقولي ام سامي عاودي لنا الوصفة، عاودي لنا الوصفة، تشقوني وندير لها المونتاج ونجي نحطها ومع التالي ما تطلعوهاش ليا. ليا حبيت نعرف ليا هي البنات وخياتي. المهم معليش حبيبه قلبي غير نقصر انا وياكم. هنا حكمت هذا القجر تاع المغارف وهذوك les casseroles اللي تحته ثاني حكمتهم يا البنات، غسلت كامل رفدتهم وغسلت كامل هذوك كما تعرفوا دائما يدودوا، و des fois يكون القجر مفتوح وهما يقسموا فوق الخبز. المهم قلت لكم المهم شوفوا هنايا هذو كامل نسحقهم. بزاف عباد تقول لي يما نقصي، نقول واش نقص، هذو كامل نسحقهم يا بنات وخياتي كما تعرفوا في القناة ونسحقهم. هذه هي يا بنات وخياتي. المهم نظفتهم كاع وفرشت لهم، درت لهم هذوك السلل هكذا وستفتهم هكذا باش هكذا كي نجي نطيب يجوني ساهلين. راكم تعرفوا خطرات الفوضى او اللا نظام ما يخليكش تطيبي. ملي تجي طيبي تقولي وراي ديك الحاجة وراي ديك الحاجة تكرهي، اذا انتوني ما تطيبيش. لهذا انا قلت نسقم كل شيء من بعد باش نبدا ان شاء الله ندخلوا في الوصفات. رواحوا عندنا واحد الوصفات يغيروا كيما تاع اليوم وصفه رائعة جدا، لا لحم لا دجاج لا والو، لا طون لا والو، غير بالخضره حبيبتي، وتجيك وصفه تغير. هنا مولا بيتي ربي يحفظه، راهو ناحية الطاقة، غسلنا الطاقة، شوفي مدوبته كما يضرب بالريح كما الغبابر كما المهم. انا ما ننجمش نطلع، اذا مولا بيتي انا غسلتها ومولا بيتي طلع سقمها ركبها. نشوفوا يعني كي النظام شحال مليح، كما قال لك محلى النقاض وكان يبقى. شوفوا كي تنظمي كل حاجة تجيك سهلة، كي تنظمي وتبغي تخدمي وتكوني فرحانة، بصح كي تكون الفوضى وتكون الدنيا مسخه حاشاكم وكامل ما تجيكش الخدمة. لهذا نقول لبنياتي وخياتي خدموا بالجهة كل نهار. على بالي بلي ما يكفيكمش الحال والوقت ضيق، تنوضي الصباح على 7 تلبسي لهم وتسقميهم يشربوا قهوة يروحوا، طفهم جاو يا اختي حيروني، طفهم دخلوا الغداء. دوكا ما تغصبيش ما ياكلوش ديك اللقمة. لهذا حبيت قلبي غير يروحوا ارموا اللقمة هي الاولى، ارموا لقمتكم هي الاولى، لانه وليداتنا مساكن يجوا ويجوا جيعانين كما تعرفوا، يجوا جيعانين. هنا هذه الوصفة الرائعة، وصفه سهلة غير بالخضر. انا قلبت في الفريجدير واش عندي، هذه هي اللي بقات لي شي بطاطا فقط، ولا يمتك الحار اللي كان في الفريجدير شحال ثاني قليته نحطه في porte-manger ونخليه المولا بيتي يجبد، هو يبغي الحار. وقليت شحال الباذنجان ثاني كما شفتوا قطعتهم هكذا صغير صغير مع البطاطا ونقليهم. الحار مليح يا البنات وخياتي للناس اللي يبغوا الحار، والله يا البنات وخياتي فيه فايده كبيرة، في vitamine C. المهم وجبت القديره نتاعي، يعني هذه شراها لي مولا بيتي ربي يحفظ القديره. مع الاول خفت منها، قلت باقي تلصق ومن هذوك اللي يتنجروا، هذوك اللي يتقربشوا، finalement ما تلصق ما والو، وصناعة المانية شابه. يعطيه الصحة مولا بيتي، يعرفني بلي نبغي الماعن، نبغي الماعن، الناس تبغي الذهب وام سامي تبغي الماعن. يا اختي معليش غير الصحة ولهنا. المهم هذه الخطوة نتاع ال viande hachée ولا ال dinde hachée ولا قيس زوج ملاعق ماشي ضرورية، تقدري تبداي بالبصل، تبداي بالبصل وتكملي. لكن انا كان كاين وجدني، كنت جبدته من ال congélateur، اذا دوكا نخليه يفسد، دوكا نخليه ما نقدرش نعاودو نردو في كي تجبدي الحاجة يعني جامدة وتتحل ما تقدريش تدخلي، عاودي طيبيها، ما ديريهاش في ال congélateur، ما تعاوديش ترديها. المهم هنايا درت هذاك البصله حبه كبيرة مع ال viande hachée راهم يتقلاو. هنا نجيب ثاني الثوم نوجدو، جبت طوماطيش قطعتها ثاني صغير صغير des petits dés صغار، ووجدت هذوك فصوص تاع الثوم ثاني. اذا ونبدا نحط في المقيله، مقيله خضر سهلة مهله توجد في ثواني، يعني توجد ليه واحد البنه ما نحكي لكش. اذا هنايا حطيت الثوم نتاعي مع الاخرى هذه، يعني احنا الجزائريين نديروها بزاف لانها سلكت الحاصلين، يعني كيما تبطي ما طيبيش ولا ما تنوضيش بكري، ولا بعض الامهات مساكن يعياب، خاصة اللي ربيو ذي عندها ذري صغير تربي طف تلحق الصباح، طف وليدها يروح يتنوض للكبير يروح يقرا، وتعاد تقول لك نعاود نولي غير نغمض شوية، تصيبها 12 تنوض تجري ولا 11 ونص ولا. اذا هذه المقيله سهلة مهله. اذا درت هنايا التوابل، عكري، كمون، شوية تاع فلفل اسود، ملح، على راس المغرف برك زعيتره، ويا ربي وهذا مكان، وقزبر مرحي. هذو هما يا بنات وخياتي. واللي عندها زنجبيل تضيف الزنجبيل كذلك صحي، خاصة وحنا في فصل الشتاء، بدانا فصل الخريف. اذا هذوك هاو ضربوا البرد، هاو حاشاكم نيفوسيل، هاو. اذا هذه الوصفات مليح تاع الزعتر، نتاع كل ما تجيبي طبخه فيها زعتره او زعتر، كل ما تجيبي طبخه فيها الزنجبيل راهي مليحة. هنا نخليهم، زدت لهم كاس ونص تاع ماء ونخلوهم هكذا باش يتلقوا مع بعض هكذا. بعد ما غلاو شوية نجيب البطاطا تاعي ذيك اللي قليتها، تحبي تقليهم تحبي تقطعيهم des dés ودير لهم زيت الزيتون، هي والباذنجان دير لهم زيت الزيتون، هذيك تكوني عندك الوقت وعندك الكوشة. اما اليوم انا درت للناس اللي ما عندهاش الكوشة نقلوها، اما الناس اللي عندها الكوشة وتبغي الاكل صحي ديرهم في الكوشة، دير لهم الفلافل والزيت وتستفهم فوق سنيوه مفرش لها ورق الطبخ وتحطهم هكذا حبيبه قلبي، يعني للناس اللي عندها الوقت. ولا هنا شوفوا يعني سهلة مهله راهي طابت، ما درت لها لا فرماج لا والو، لا تحبي ديريها لا دجاج لا لحم لا فرماج. يعني ولا بيض. راكي تشوفي مدت لها بيض، مدت لها فرماج، مدت لها جبت لها غير شويه، زوج ملاعق كانوا كاينين. اذا كان ما عندكش انت ما ديريش. هنا حبيبه قلبي، بسم الله، اللهم صل على النبي. بعد ما طاب عليه الصلاة والسلام على اله وصحبه اجمعين، ندير لهم شوية تاع معدنوس ونحطها لولادي. هذاك الطرشي كان عندي لميتهم في فريجيدير حتى ذبال، واش نقول لكم، درتو في المقلاة الهوائية هكذا شويتو، درت له شوية تاع زيت وخليته هما ينقوا. يا خيتي انا عييت وانا نجري. المهم وشينا قرعه تاع سيليكتو ولا حمود بوعلام، وهي المقيله تاعنا وجات تغير يا المعسله، واش نقول لكم، وتغير تغير يا بنات وخياتي. بالنسبة للعيد l'anniversaire تاع ماريا ما درناش حاجة كبيره. الناس تقولوا حرام وحرام، انا حبيت غير نفرح بنتي. اذا انا درت حفلة صغيرة هكذا، ماشي حفله، درت غير هكذا يعني فرحه لبنتي حبيبتي، ربي يحفظها لي ان شاء الله. المهم وشيت لها خبزه غير انا وباباها عابروا، ما كانش انا وخاوتها، ما كانوش انا غير انا وباباها، فرحناها هكذا. الانسان مليح كي نفرحوا بنياتنا حبيبه قلبي، كما دائما نقول لكم نفرحوهم هكذا باش يفرحوا، باش يحسوا بالدفء العائلي، لانه كاين امهات ما عاشوش هذه اللحظات. هذه هي الخبزة اللي شريتها، يعني خبزه ما شاء الله رائعة جدا. هذه الخبزة شريتها من موزايا، الى حبيتو مرة جاية نقول لكم من عند من. المهم خبزه رائعة جدا، شريتها 200 230 يا البنات وخياتي. المهم الداخل مشربه، الداخل فيها المكسرات وال feuilletine، كي تاكلي وهي تتقرمش، يعني شابه ومشربه مليح، ما يشناش، ما هي مشربه ياسر، ما هي لا لا، شابه الخبزة. المهم حبيبه قلبي، عام سعيد لبنتي، ان شاء الله يا ربي ايامها كلها افراح، ان شاء الله ايامها كلها نجاحات ان شاء الله يا ربي، وربي يحفظها من كل عين حاسده، يا ربي يحفظها من كل شرير وشريره، ربي يحفظها من كل اذى ان شاء الله يا ربي. ربي ان شاء الله يوفقها وينجحها ويرضيها ويرضى عليها ان شاء الله، ويبعث لها السعد الطيب ان شاء الله في الدين والدنيا، في الدنيا والاخرة ان شاء الله يا ربي. ربي يحبب فيها خلقه ان شاء الله يا ربي، ربي يوفقها وان شاء الله يا ربي نشوفها في اعلى المراكز هي ووليداتكم ان شاء الله يا ربي. هنايا راهي تقسم فيها، شوفوا هذيك الكيكه تغير تغير يا بنات وخياتي، وذوك تشوفوها من الداخل ياما، واش نقول لكم، روعه وخلاص. المهم حبيبه قلبي، هذه اللحظات الانسان يغتنمها مع الاسرة نتاعو، يفرح معاهم. ما كاش وليداتك غير انت اللي تفرحيهم وبوهم، غير انت وبوهم اللي تفرح، يكذب عليك الكاذب. الوليدات شوفوا احنا على من رانا نشقاو؟ على وليداتنا. وعلى من رانا نتعبوا؟ على وليداتنا. وعلى من رانا نضحيو؟ على وليداتنا. وعلى من رانا رافدين الهم؟ على وليداتنا. هذو هما وليداتنا، قرة عيننا، خاصة بنياتنا، ربي يحفظهم منا وربي يحفظ وليداتنا ويهديهم إن شاء الله ويصلح حالهم إن شاء الله يا ربي. وقتهم صعيب حبة قلبي، ربي يحفظهم منا إن شاء الله من كل إنسان مؤذي إن شاء الله يا ربي. في الأخير نتمنى مع هذه الأجواء، أجواء فرحة مع l'anniversaire تاع ماريا، نقول لكم جمجمولي جمجمولي، سلام الله عليكم.